بس عوفوها، انا هالسنة كلش متفائل بالامتحانات. اقول لك انت ليش صافن؟ اريد اشوف هاي البنية ليش وقت راح تظل تسحل بالطلاب؟ انت ليش صافن؟ اني؟ دا اشوف هاي البنية ليش وقت تظل تسحل بالطلاب؟ زين ليش ما نسوي سلفه مال صفنه وانا استلمها اول واحد؟ طارق انت ليش صافن؟ انا جوعان. يعني ما تشترك ويانا بالسلفه؟ خربتها؟ باع هذا العطل تتراهن راح يطب بصراحة لين متراهن عليها؟ لا هاي مو كلي، هاي روليت، ياهو اللي يجي يتراهن عليه حتى يصادقها ما يصير. هاي ايش بيكم؟ ما تعرفون هذا منو؟ منو هذا؟ هذا سمسم. سمسم شنو؟ ماكو صمون ابو السمسم وكعك ابو السمسم، هذا مسحول ابو السمسم. هذا خطيه ليش هيك؟ هو مريض سحل، الدكتور كاتب له سحلتين قبل المحاضرة وبعد المحاضرة، دعوفوه ياخذ دواء يا شباب. باع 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 شو يسوي؟ لك راح. اي لازم يروح، غير الدكتور كاتب له. لك رجع. اي طبعا يرجع، قلت لك ما يدبرها. لك راح. اي والله. لك رجع. والله صح. لك راح. هله. لك رجع. هله. راح رجع راح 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 راح. لك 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 هاي مستحيل. لا هاي هاي منو؟ شنو هاي؟ ايش يسوي؟ السلام عليكم اصدقاء التافهين. اي كلمة اشتياق ما اريد اسمعها. اقول لك اموري صار لك اسبوع ما جاي كليه، ليش؟ الجيزر عطلان وكنت مسافر. يعني هسه انت ما تطلع الا تسبح. لا انا ما اطلع الا اسافر. لك دعوفك من هالحكي، بعد ذيك البنية مرحلة اولى ساحل الطلاب سحل. يا باو. يا باو شنو؟ لا يا باخ، لا يا ابويا. عندكم رقمها؟ البنية؟ لا المصطبه هيك انا صلف اطلب رقم هاي البنية. اموري اقعد اقعد خلينا نشوفه، خلينا نستمتع. مستحيل، باخذها لايمن محل مال كاهو جيمر. والخد الثاني فتحه محل كبه. لا انت مشروعك تجاري، انا دا اتغزل. هسه شنو ناكل نصفون؟ انتوا على شنو مكبرين الموضوع؟ هاي البنية هسه اقدر اروح احكي وياها واتمشى وياها. انت؟ اي اهو هسه انسحل قدامنا الولد، تتراهن؟ يلا كل واحد 10. يلا هاي 10 مالتي. وغاليت. ها؟ اللي مو ليها انا يم طارق. انا ما عندي مشكلة تراهن. انا عندي بس هاي 10. مو تنزل بيهم باكر. روح. عيونكم علي. خلاص. السلام عليكم. باوع لبسته رجعت 10. اختي. تفضل. راحت 10. يعني طبعا انا كلش مستحي وخجلان من روحي، بس يعني صار وياي موقف انه محفظتي وقعت من عندي وما عندي فلوس ارجع لبيتنا، وتعرفين يعني اذا اطلب من اصدقائي اكيد راح يسوي لهم سالفة ويفضحوني بالكلية، يعني تقدرون تنطيني 1000؟ ها؟ 500. مو قصدي، بس اول مرة اشوف هيك طلب. يعني اتمنى تقدرين موقفي، قدر ويريد يصير يعني. ولا يهمك اخويا. هذا معتقل عندك يعني يحتاج لعملية تجميل. لا اختي يعني عيب قدام العالم، يعني صعبة، شو يقولون علي؟ زين شلون نتمشى اللي غاد وانطيك اياهم؟ هو هذا المطلوب. ها؟ اقصد يعني اتمنى يعني. لك قاموا بعد عقد عليها. ايه هذا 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 اموري موجود. جيب لي فلوس. تتراهنون باكر هم اروح يمها واسولف وياها واتمشى وياها. لا اموري ترى الرولة تلعب وياك حظ وصدفه صار الموضوع. okay نشوف باكر. صباح الخير اصدقائي التافهين. اي كلمة صباح ما اريد اسمع. ها بين متراجع. منو متراجع؟ لموهن راح اصير تاجر من ورا الرهن. هاي 10 مالتي. فلست. مو تنزل بيهن تشريب. عيونكم علي. بس لا تراجع يم دكتور سمسم. وجبت لك الالف واجدد، اكيد راح تحتفظين بي. شنو؟ اقصد يعني ابو الكيه شي خاف يعني. لا اخي ترى ما يسوان. اذا ما اعطيك اياه ادوخ اصدع. على راحتك اخي. لا صعب، خاف الناس يشوفوني. على صفحة انطيك اياهم. ماشي. تفضل. لك همشوا بعد روح عقدوا. والله انت كذاب، والله قرايبك. تعرفها اصلا عندكم علاقة قديمة. اي اهو راح تظلون تلفقون عمي بدون رهن، راح اروح احكي وياها واخليها تتوسل حتى ابقى يمها. مستحيل. اللي سويتيه عيب، انت ما تستحين. يعني شنو قيمته هو 1000 دينار لان ثقيت بيك وجيت طلبت من عندك فضحتيني بالكلية ولا حرف. وين ما اروح يقولوا لي انت ماخذ من عندها 1000. ليش؟ ليش؟ اخوي والله فاهم الموضوع. لا تحكين ولا حرف، ليش شو مسوي لك؟ بس قولي لي هو 1000. بس اقعد. ايش ايدك واخر ايدك؟ تتوسل بيه؟ يعني ما اقعد، مستحيل مستحيل اقعد. بس دقائق. لا ليش؟ مو عيب قدام العالم هو 1000. لك بعده يصيح عليها. مستحيل. لا ما قلت. لا مستحيل. لا تمشين ورايا اترجاك، لا تتمشين ورايا. بس دقيقة اسمعني اسمعني بس اسمعني. شباب كافي، هذا نجح. اي كافي نسقط بيه. اي هذا فخر، لازم نخليه رمز انه اللي كانت ساحله الكلية سحلها. سحلها. اي هلا مو انت بطل. لك انت بطل. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg.